مظاهر اجتماعية. انا ووالدي رجاء اخذ دواك وروح. يلا يلا ما نشتري منه، امشي امشي امشي. إيه ما تشتري منه انت. لك بابا بيه سكر دم. امشي ما الله خلص منك. لا الظاهر انت ما تستحي. امشي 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 امشي. عزيزي احترم نفسك. فكيف كان رد المجتمع؟ هاي فقر. لا والله انت الفقر. هاي فقر، هاي مو لا تتدخل. تعال لا تصيح لا تصيح لا تتدخل. ها؟ كاظم النار. ايش تسوي انت لابس؟ رجال رجال. شلون تصيح على امك؟ بابا شلون؟ مشاهد حقيقية من الواقع. اقول لك عوفه، اقول لك عوفه، دقيقة عوفه. نرسم الابتسامة من خلال المواقف المضحكة. راح نجيب لك عربة تترسلنا اياها خلال 30 ثانية. انت لميتين عبا كان راح. اي صحيح، بس طلعتي انت راح تدفعين. ظواهر يأتيكم في الأوقات التالية.